سعادة الحارس، عندي واحد الاستشارة قانونية مستعجلة. اش عندك ولدي؟ نفتح لك محكمة في المكتبة؟ لا، غير بغيت نعرف واش قانون كيعاقب على محاولة الغش؟ طبعا، بحال اللي كيعاقب على محاولة السرقة. ولكن أستاذ، راه أنا حاولت نغش وما نجحتش، يعني ما غشيتش، غير محاولة. يعني بحالك بحال واحد بغى يسرق البنك ولكن الباب كان مسدود. بالضبط، راه حتى القاضي غادي يحكم عليا بالبراءة. لا، القاضي غادي يحكم عليك بسوء تدبير الغش. لا أستاذ، أنا ضحية ظروف تقنية، الخط كان صغير بزاف وأنا عندي ضعف في النظر. ايوا عندك مشكلتين، نظارات القراية والمخ القناعة. أنا كنقول لك غير الحقيقة والصراحة، راه خاص الدولة تدخل في هاد الكارثة. الدولة؟ ايوا نعيط للوزير يحضر لجلسة الاستماع ديالك. لا، نكونوا متفاهمين، رانا غير كنتناقش معاك سيدة الحارس. وانا غادي نحكم عليك بالسير القسم دابا قبل ما ندير لك محاكمة حقيقية وما تبقاش تعاود تغش.